يا ساميه، وانا متجوز الجدعانه يا بنت ولا ايه؟ لازم يجي الليل عشان تنزلي من عند امك. مالك يا اخويا نفسيتك قبع عليك كده ليه؟ براحه شويه. ايه يا بت؟ ما تتلم شويه يا بت. استعدوا بالله يا جماعه. خليك في حالك انت. لم نفسك يا بت وما تبصليش كده. ده انتوا عيله غم انت وامك. اشتم، ما هو ده تمامك. علشان الفضل والزين والكافي. لو بتشوفك بطه ارجع اسد وهات العلبه الذهبيه من اي صيدليه. العلبه الذهبيه اسد. يلا هات انت، هو مفيش كوره هنا.